طبعا السلام عليكم. المتحدث والمتكلم ابو رسيلة. عمه هذا اصغر واحد عندنا هنا بالتلي، طرف جاكس، صف ثالث متوسط. شوف شلون حاصر مدينة، يقول له دق دق وما يدق. شوف يا بعد قلبي، طلع user ه، طلع user ه، طلع user ه. هذا اسمه انا حاط جهه، كاتب عليه ابو البارات، واو حذفت الجهه. عادي عادي عادي، هو user ه بعد مبين. طلع لنا بصمه، طلع لنا بصمه. هذا طلع لنا صوته بصمه. هاك. ابو العيورة، تحب تناچ نيچة جديدة؟ تعال طوبس، خلنا نوريك الجديد بلاله. قل له، قل له ديق، قل له هاي كافي، قل له ديق ديق ديق، اقلق قلق نيش امه. اي شوفوا يا بعد قلبي قدام التصوير، قل له افتح الميزة مالتك، قل له افتح الميزة هيك شنقه شنق. هذا تصوير راح ينزل على اليوتيوب. شوفوا يا بعد قلبي، هذا طرب حاصر احمد مدينة وما يفعل يدق عليه، يدز له مقاطع، يدز له عود هاي، خايف خايف بالخاص، خايف بالمجزره ما يجي، بال group ما يجي، خرب روح موتك والله ذاك الضك. ومنيته من الله اشوفك صاعد بالمجزره، عنده وجبة اليك صدق من وجبة مدينة. لك يخاف يخاف، ذاك اليوم طفرته من group طردني، ما يعرف يشد. لح لح عليه، لح عليه، هذا تصوير مفتوح. طرب جاكس، طرب جاكس، راح ادز لك مقطع بالخاص حول الهيا، تمام؟ اوقف هسه اشوفه. دقيقة، خلينا ندز لك هذا المقطع بس حول الهيا، سوي له اعادة تحويل. امير امير، هذا خوش تصوير، هذا خوش تصوير، ما يدري بيفاتح تصوير هسه طرب هو. لك ايش بيك اسكت، راح اعطي المقطع مال الاهات مال احمد المدينة من قام يدق لي اياها. يا بعد قلبه قدام التصوير، شوفوا هذا طرب حاصر احمد مكينة، وشي يقول له؟ يقول له مقوم، يقول له ماشد عليك، هاكم شوفوا، وهذا user ه، وهاي قدام التصوير، واحنا صاعدين بالقناة وفاتحين تصوير. هذا user ه. وهاي صوته طلعناه. هذا صوتي. اقول لك احمد مدينة، هذا التصوير راح ينزل على اليوتيوب. يو تروح تنيج بالسينما من باب الشرجي، مو احسن لك؟ شوفوا يا بعد قلبه ما يفعل يصعد وياه، الله شاهد. لا ديون طاب وطاب واحد من وليد. لح عليه، لح عليه، قلق قلق، لح عليه، خلي التصوير يصير حتى 10 ساعات. والله خلي التصوير يصير حتى 10 ساعات، الحمد لله الناس تشوفه الخوف مال احمد مدينة. نمر حبي. نمر رجول. طبلة خاص، طبلة خاص، طبلة خاص، غلق وقلق. عمي يا بعد قلبه، هاي قدام التصوير، هاي شوفوه هذا احمد مدينة ما يفعل يشد ويا طرب. هاي خوش تصوير، خلينا نشرح على اليوتيوب. احمد مدينة فتح البصمة، اوقف رسول مطيب فتح البصمة رسول. طرب جاكس دزيت لك مقطع بالخاص، على توجيه لاحمد المدينة، اعطيها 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 بسرعة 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 على الخاص مالتك. طرب مو سد المشاركة لان فاتح تصوير يروح التصوير، okay؟ لا ما ست، اوقف خلينا نشوف هذا الحساب الثاني. بس سوي له عاد توجيه، قل له شنو؟ قل له على امير الذيبي ما غزر بيك ابن لك حبه. اي بابا خل البصمة رسول، لا سد البصمة، اوقف. قص له صورة طرب، طبعا المكالمة، طبعا المكالمة مال القناة. لك شرد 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 شرد. اي رجع رجع متصل. طبعا المكالمة، طبعا المكالمة قص صورة، طبعا المكالمة قص صورة. عن القناة مالتنا المجزرة، يقص صورة ودز اياه بالخاص، قال له متهيكلين وقابين. ها يلا. خوش تصوير هذا راح ينشر على اليوتيوب، هاي فضيحته نقاهبون، اطب لهم على الخاص ما يشدون وياي، ما يجون فرق تزويد. جاكس user جاكس. هذا المقطع جاكس، ما جاكس ودير هذا المقطع، روح روح تمام، بس اعطيك مقاطع اخليها تصعد عند الضغط والسكر. روح جاكس، جاك مقطع بالخاص. اوقف وينه؟ يلا روح دز لي، روح. ايوه ما خليه يكفر، طيش اشقه. راح ينباص، راح ينباص. والله راح ينباص فرد باصة. خطير، راح يصير بيه سكر. طرب طرب طرب. عوف عوف. دز المقطع مال امور ذهب وقلقه، قال له ارجع دق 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 دق، هذا بس يحب يسولف. قل له ديق افتح الميزة، قلق قلق خليه يشرد من يمك. عبد العالم يشوف التصوير. ايش عندك صاحبت انت وتقول وتسولف وياي بالخاص. طرب قل له دق وجيب لي واحد من جماعتك اريد احصره ضايج. لك ساكت اخي، طيب انصدم يا ابوي. يا ابو والله مقطع يمين، هذا المقطع راح ينزل على اليوتيوب ما انطرب من حصره بالخاص فشي. ولك هو يخاف يدق ماكو. يا بعد قلبه هاي قدام التصوير شوفوه، هذا احمد مدينة قام ما يرد على طرب، وهذا التصوير ايش قد صار؟ صار التصوير 6 دقائق ونص. هاي فضيحة الجواكر بالخاص، الله شاهد. انا ليش ما اريد اشد بالخاص؟ ليش ما عندي تليفون ثاني؟ امير بعد ما يرد علي، ما يرد علي، ايش بيك؟ ما شرد باوع لك، شرد امير. وديت لك مقطع بالخاص من الزرقاء له. لا بعد ما يرد علي طفر. هج. يا بعد قلبه هاي قدام التصوير طلعنا صوتي طلعنا يوزري، وهاي شد التصوير حبي، راح ينشر التصوير على اليوتيوب. شاهد احمد بن بلات العير، شاهد.